عمر جو غابة مخشن توصل من شعر الجدر، فرغلظ وكبر واللي عجبينه نمر. الواحد راه هو اللي يبرع راسو مرة مرة. خليها بلال شريكي اشترى. ويلا ويلا ويلا، شتي انا راه مسخوط اللي غادي بواحد بحال معايا، وانت راه انا اللي مسخوط غادي مع بحالك نتايا. صافي تجاوب من ناقص كاع حنا من هاد المشم بلا ما واكلين معاه. ويلا ويلا ويلا، وخسرنا الفلوس على والو. جيتو وتجي في الراس حتى حنا مشينا باش نجيو. انت مالك انا؟ سخون. انت شنو اللي سخون؟ الحمام. حمام الحمام حنا خلانا هاد المسخوط نعقلوا على راسنا فيه. علاش مالكم؟ ومني دخلنا وهو يمشي ويجي عليا هو بارك عليا نوض نمشي. انتوما معاش مشيتوا للحمام؟ مع 8 الصباح. يا وهادي الوحدة وقال لك ما جلسنا والو. هادشي كره كان معول بات هذا واقع. وسيراه كشي وجهك تا ديال الحمام ياك بحالك تا وسروا على الدوش بحال الدجاج الرومي. والله ما الدوش خو عليا جوج سطوله ديال الماء ونخرج بحالاتي اولا داك الحمام كل مرة يتمشي عندي واحد حك ليا. وكشي انت عندك الخرقة ديال الحمام يا نص ساعة وانت تحك ليا في ظهرك وما بردتيش ليا القلب. ياك شتي هذا الوسخ اللي خرج منه وما خرجش من الحلوي. هذا راه واقع كان باغيك تحيد ليه الجلدة وشوف تشوف. اين جلده عندو هذا؟ وانت الحمام دايرين فيه البنوات وكل مرة يغوت لهم باغي السخون. هذا راه كل حتى في فرناتي نيشان يلاه يسخن. اجي هذيك 10 صابون البلدي نسيناها واقيلا في الحمام. نسيتيها؟ انت خليتيها بعدا وبقى لك عفو امك اللي ما دوزتيهاش معاه. هذا دابزين على 10 صابون البلدي من ناقص.